السلام عليكم، كيفكن؟ اليوم قعدت الصراحة تعبانة، قلت بشرب معاكم فنجان القهوة بلكي بصحصح، وبعد هيك بدي أعمل أكلة مجدرة البرغل. أنا بعرف إنه كل الدول بتعملها، بس كل واحد على طريقته. بحوران دائما بيعملوها، خاصة أهل درعا. جبت هالعدسات وهالبرغلات، نقيتهم ونظفتهم. طبعا العيارات نسيت أحكي لكم العيارات، أنا عملت 3 زبادي برغل وزبدية ونص عدس. هاي طبعا مو مقياس يعني لازم، لا هاي حسب ما بدك تحط الكمية اللي بدك إياها، بتعملي اللي بدك إياه حسب ما بدك بتعمليهم، بس أنا هيك عملت. بعدين حطيتهم فوق بعض البرغل والعدس سوا، حركتهم مع بعض لحتى يتداخلوا مزبوط، ورفعتهم على النار ونزلت لهم المي. طبعا ما كتير شي يعني يغمرن أكتر شوي، لأنه في برغل بيشرب مي كتير وفي برغل لا، حسب. نزلت لهم الزيت ونزلت لهم والملح، وبحركهم وبحطهم على نار متوسطة، وبس يبلشوا يتشربوا وبطيلهم وخليهم هيك على هدا لحتى يستووا. شوفوا هون ما شاء الله مراحل التسوية ما شاء الله غير شكل. وهلا اعملوا لنا لايك واشتراك وفعلوا الجرس، خلينا نتابع طبختنا. شوفوا هون هي بعد ما جهزت، شوفوا ما شاء الله كل حبة وأختها. هون بعد ما سكبناهم شوفوا ما شاء الله منظر غير شكل. تحية لأهل حوران ومع السلامة.